صور لي شوية. من فضلك اعطيني la plaque هذيك تاع ال PNUD. عمي عطينا sachet. صغيرة. اه دوك نشري لنا. انا كان في ال deuxième زيد الفد واحدة هاي. شحال دار هكذا كيلو؟ هكذا 50 من هناك. وتاع الحق خلاص 38 هذا صغير خالد، هذا صغير شحال فيه؟ طيب هذا 25 هذا 29. هذا كيلو. كبيرة كاع 2 كيلو. هذه. كاين 1 كيلو و 2 كيلو. ولا قبال في رمضان كيفاش يا خويا؟ قبال ما شاء الله. ومن بعد تفوت السمانة الأولى يبدا ينقص، يبدا شغل rythme عادي. la dernière semaine يعاود. يعني 10 أيام الأولى، السمانة الأولى من رمضان. قبل مليح. غادي يبدا ينقص. تولي عادية، تولي الناس كاع تشري. من بعد السمانة الأخرانية. الناس تشري بزاف، تشري كيلو، تشري تاع رطل بزاف، نص رطل. ال majorité كاين اللي يشرو رطل بزاف، تمشي بزاف، تاع كيلو ثاني. كاين اللي يدوا علينا حتى les boîtes تاع كيلو اللي كاتوهم l'étranger. هذه السلعة تاع منين تجيبوهم نتوما؟ بسكرة. كاع السلعة منا بسكرة. ما تكونش واجدة تاع بسكرة، بسكرة كاين كينحيو عليهم يدخلوها للفريكو ومن بعد تولي انت تشري الفريكو. كيكون واجد متعدد. تروح انت بسكرة وتجيبها. انت تظن تروح تشريها خير ولا وسيط ولا على السلعة ولا على السومة ولا كيف؟ تشريها خلاص، تعرف واحد انسان هكذا عنده تولي client ديالو يولي يتهلا فيك بلا مزيان. لا بسكرة شحال كاين بالكيلومتر؟ 250 هكذا. هذه النوعية واش من نوعية؟ صح ماشي اللي تروح عليك. قلت لك premier choix. انا سمعت، انا كسروا لي ناس هكذا تشوف العظمة في الوسط، تشوفها transparente الصفراء، تشوف transparente العظمة تبان. انا واحد بسكره ضربت عليك مازال دقيقة باك نوزن هادو 8. راهم branchés الخياطة تشوف داوك شراهي متربكه. الله لا تربحك يا commissaire، ان شاء الله ربي يعطيك ضربه في راسك. Premier jour c'est زالي.